بتعرف إنه فيك تغير حياة ابنك المراهق بثلاث جمل؟ بتصرخ عليه كل يوم وما بيتغير شي، ببساطة لأنك مش عم تستخدم الطريقة الصح. استراتيجية اليوم: اتفق معه على كلمة أو حركة تساعده إنه يروق. 2، خليه يسمي شعوره كيف حاسس. 3، بدل اللوم اطلب منه بهدوء إنه يعمل pause. والأهم، بعد أنت عن الأوامر. معك دكتور هدى شعبان. أنا حطيت نموذج علاجي متكامل لل ADHD بعد 7 سنوات من البحث والدراسة، واليوم عم بدرب جيل جديد من ال ADHD coach تيصير التأثير شغلهم ومصدر دخلهم. إذا حابب إنك تكون واحد منهم، سجل ببرنامج coach ال ADHD المعتمد وغير حياتك وحياة اللي حولك. علق بكلمة coach ونحن بنتواصل معك.